يقول جرب غيري اذا وي غيري ترتاح، وارجع لي شوكت ما تريد سهلة. هي المشكلة شما يبعد الميل لازم بالاخير يعود لهله، بس انطيني مهلة توادع وياك يا بوجه الكذب فد يوم ملة. انا الما مدور مهلة للموت، بس وياك ادور لي على مهلة. وبدلني ببشر بس كون بخير، الذهب بالماس يفرح من تبدله. وفرق بين واحد صاعد الخيل وبين الأعلى شي صاعد لحجله. ولا تقول لي الشكل مو مال حلوين، بلال النبي يحبه وهذا شكله.